سلام حبيباتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله ملي يدخلكم هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناة للخياطه والتفصيل ام يوسف الوهرانيه. الدرس اليوم الدرس الاول للخياطه هو كيفاش ناخذ المقاسات من الزبونه. فاهمين خواتاتي؟ هذا الدرس الاول. وعدتكم في الفيديو السابق، قلت لكم غادي نروحوا étape par étape حتى نتوصلوا الى خياطة محترفه. تبعي معايا هاد الطرق اللي غادي نعطيهم لك تاع اخذ المقاسات من الزبونه، وحفظي القاعدة تتسهل لك الامور. ومن هاد الاخذ القياسات للزبونه من بعد نخرجوا ال patron الاساسي اللي نخدموه، ال corsage. وهو ال corsage في الفيديو ان شاء الله الجاي. دروك غادي نوري لكم واش ناخذوا القياسات من الزبونه. راكم تشوفوا هنايا عندنا هذا المانكان، هذا المانكان راكم تشوفوا فيها راهم كاين خطوط، غير بالعقل حبه حبه وتبعوا اختكم واش راهي تقول لكم. الحاجة الاولى اللي غادي نديروها كي تجي عندنا الزبونه، هي الحاجة الاولى normalement نقول لكم تكون لابد المتر عندكم. كي تجي عندك الزبونه تكون عندك المتر. اللي الحاجة الاولى اللي تاخذيها لها في القياس وهي دورة الرقبة. هاي دورة الرقبة، الدوري. هاي الدوري نديرو par exemple هادي زبونة جات عندك، هاي الرقبة تاعها هنا الدوري، هاديك الشريط وين يوصل عند العلفة. هنا عندنا هاديك العلفة هنايا، اي وين يوصل تماك خذي القياس نتاعك. قلت لكم اولا دوره الرقبة، وهادو القياسات اللي تاخديهم من عند الزبونه راه عندهم نقسموهم، دوك نعطيهم لكم من بعد. الحاجة الاولى اللي نديروها اخذ قياس زبونه. اول حاجة وهي قلت لكم دورة الرقبة. من بعد نقول لكم القسمة تاع دورة الرقبة، صح؟ كما قلت لكم ندوروا ال métrage le ruban ندوروه على دورة الرقبة. الحاجة الثانية اللي نديروها وهي عرض الكتف. العرض الكتف من غادي يجي؟ ما غاديش يجي من الامام، غادي يجي هاي لهنايا من الظهر، هنا يجيك من العظمة للعظمه. راكم تلاحظوا تجي هنا، هاي العظمة نتاع الزبونه وهاي العظمة نتاع الزبونه، يجي هنا على الظهر، ها خلف يجيك القياس تاع الزبونه، عرض الكتف من العظمة للعظمه. ما تقيسيهلهاش على الامام، امام دوري ال métrage على الرقبة وقيسيه لها هنا عند هاد العلفه، حبسي صاي. بصح كي تبغي تقيسي للزبونه القياس تاعها دوري الزبونه، ها هو على الخلف تاعها، وقيسي لها بال métrage من العظمة للعظمه، من العظمة للعظمه. هو عرض الكتف. عرض الكتف تاني عنده القسمة نتاعه. ها ثانيا عرض الكتف. راني نتقل خواتاتي هكا باش تفهموا معايا عرض الكتف. الحاجة الثانية اللي نديروها وهي دورة الصدر. دورة الصدر، دورة الصدر كي ديريها تقضبي ال métrage تاعك. وتدوري على الصدر كامل، تدوري على الصدر كامل، تدخلي غير اليد تاعك هكا، اصبع واحد تدخليه في دورة الصدر، خليكي شغل قد 1 سنتيم، كي شغل يتحرك الشريط في دورة الصدر. ça y est، ثالثا هي قياس دورة الصدر. بصح دورة الصدر عندها زيادات للخياطة وزيادات للتوسيع. ثالثا دورة الصدر. ça y est خواتاتي، دورة الصدر. صح، نروحو دروك الدورة الخصر. ها هي دورة الخصر. دورة الخصر وين تجي؟ في أضيق منطقة للزبونة، أضيق منطقة وهي منطقة الحزام. تدوري كامل le ruban تاعك وتخلي قد 1 هكا سنتيم. تاني نفس الطريقة اللي درتيها في الصدر ديريها في دورة الخصر في أضيق منطقة. ها هي أضيق منطقة في الجسم نتاع الزبونة. يرتفع هو الخصر على السرة بواحد 3 أصابع. كي ديري الأصابع تاوعك هكا، 3 تاع الأصابع، ها هذا كيجي الخصر، أضيق منطقة. السرة هنا تحت 3 أصابع يجي الخصر تاعك، باش تسهل عليكم الطريقة. ولا عطيه للزبونة تتحزم، كي تتحزم لك يبان لك الخصر نتاعها. صح، نروحو للطول التركيز. الطول التركيز مين يجي؟ الطول التركيز يجي هنا شيرات، يجي هنا، هنا يجي هنا من عند الرقبة، ماشي من عند الكتف. طول التركيز هنا من عند الرقبة وهودي لعند الحلمة، هنا طول التركيز. هذاك الطول التركيز اللي نقدروا نخرجوا منه حردة الباط. ça y est، ها هو هنا طول التركيز من هنا لهنا عند الحلمة، ها هي طول التركيز. ça y est خواتاتي، هذا هو طول التركيز. غادي نروحو، قلنا رابعا طول التركيز، رابعا طول التركيز ولا ارتفاع التركيز غير كيف كيف، ولا ارتفاع التركيز غير كيف كيف. صحيح صح، هذا تاني عنده تقسيمات في الطول تاع التركيز باش نقدروا نخرجوا حردة الباط. غادي نروحوا الارتفاع الخصر. مين تاخدي ارتفاع الخصر؟ ارتفاع الخصر غادي نجيكم بهذا الاتجاه باش تقدروا تفهموني. شوفوا، ارتفاع الخصر غادي يجي من هنا، هنا راكم تشوفوا هنا حتى لعند منطقة الخصر، هاي من هنا هنا حتى لعند منطقة الخصر، وهو ارتفاع الخصر أو طول الخصر. ها هو ارتفاع الخصر أو طول الخصر، صح؟ هذا هو. حاجة أخرى اللي غادي نديروها تاني وهي دورة الأرداف. دورة الأرداف ها هي، ها هي دورة الأرداف، هي أوسع منطقة، أوسع منطقة للجسم تاع الزبونة. هي دوري le ruban تاعك كامل توصليه، دوك نوريكم الطريقة كيفاش في الماكا تدوريه، توصليه وتخلي قد تاني 1 سنتيم هكا. كي تدخلي ما تبقيش كي شغل مزير، لا، يدور شوية قد 1 سنتيم، فهمتي؟ باش تاخدي قياسات تاعك مظبوطه. كي قالت لك المصرية 1 هنا سنتيم، فهمتي؟ هذيك هي. سادسا هي دورة الأرداف. سادسا دورة الأرداف هي. اكبر منطقة في جسم الزبونه. نروحو ندو ارتفاع الارداف. كاين اللي يحسب ارتفاع الارداف من هنا للهنا للتحت، هذاك هو الارتفاع نتاع الارداف. هي باش تدي ارتفاع صحيح، ارتفاع الارداف ويكون ثابت، اديه من عند الخصر حتى لمنطقه الارداف. قيسيه هكا، ديري le ruban تاعك، ال métrage تاعك، حطيه من عند الخصر وهودي وشوفي تاعك شحال. صاي دوك نقول لكم ارتفاع الارداف شحال تلقيه في الزبونه، خاطش هو ارتفاع الارداف يكون ثابت. ارتفاع الارداف يكون ثابت، عقلوا البنات. هاي هو وارتفاع الخصر. ثابت. صحيح؟ دوك نفهمكم. شوفوا رانا دينا دورة الرقبة، دينا دورة الصدر، دينا طول التركيز باش نقدروا نخرجوا حردة البعض. صحيح خواتاتي؟ دينا دورة الخصر ودينا طول ارتفاع الخصر ودينا دورة الأرداف ودينا ارتفاع الأرداف. دوك شاه باقي لنا؟ باقي لنا الطول الكلي للزبونة. الطول الكلي للزبونة من تقيسيه، الطول الكلي تقيسيه من الرقبة ماشي من فوق من الراس، لا، على حساب الرغبة تاع الزبونة. ها هو من عند الرقبة وهودي، ها ولا هنا باش يبان لكم، ها هو من عند الرقبة هنا وهودي حتى لتحت. صحيح؟ وكاين اللي يقيس الطول تاع الزبونه، كل واحد وال métrage تاعه. كاين اللي يقيسه هنا من اعلى في وسط الرقبة دور الزبونه وتقيسي لها الطول تاعها الكلي هنايا. صحيح؟ وعلى حسب ما راهي باغية الطول تاعها. نروحو خواتاتي لطول الذراع. نروحو طول الذراع. طول الذراع ها هو ينعد، طول الذراع ها هو هنا. دير الزبونه اليد تاعها هنا على الخصر، تحط يدها على الخصر كي شغل في، وتقيسي لها من عند الكتف وتدوري ال métrage تاعك حتى عند وين يحبس المحصن وراهي باغية هي الطول نتاع الكم تاعها. صحيح؟ قلت لكم دينا ثامنا الطول الكلي، تاسعا دور طول طول الذراع، وراهي باغية يحبس لها، وباغي يحبس لها هنا، باغي يحبس هنا، هي وما بغات. وهادو راه عندهم الزيادة في الطول تاني تاع الذراع. دوك نفهمكم. وعندنا دوره الزنده، ها هي دورة الزنده تجي هنا بواحد 4 أصابع من عند الكتف لهنايا، وبحسبي بواحد 4 أصابع وتوصلي للزنده. صاي للزنده تاعك ديري 4 تاع الاصابع هكا من الكتف وهودي، وديري الدورة نتاع ال métrage تاعك تاع المتر ودوري. اي وهذه دوره الزنده ثاني عندها القسمة نتاعها. صاي عاشرا دوره الزنده، هذيك اللي تكون المنطقة معمره. صاي وعندنا شيرات دوره المحصم. دوره المحصم هنا في ال poignet هنا، هذه دوره المحصم. تقبي ال métrage تاعك كامل هكا باش نوري خواتاتي. دوري كاع ال métrage تاعك هنايا هكا هكا. ايا وتقيسي للزبونه، والزبونه على حسب ما راهي باغية المعصم تاعها. انت كي ترفدي ال métrage تاعك هنايا عنده قياسات تقسميه، والحساب اللي بغيتي تزيديه لها في الخياطة وفي التوسيع دوك نقولها لك. ça y est عندنا قلت لك دوره الزنده ودوره المعصم. شوفوا البنات ولا عندنا الماكه هذا، غادي نوريكم قياسات الماكه. قلت لكم دوره الرقبة كي ديروها، ها ال métrage تاعكم، ها كاينه هنايا واحد كالعفه، ها دوروا، ها هنا ضغطوا، ça y est هنا لقيتها 36، 36 قسمت 5، صح. درنا دورة الرقبة. نروحوا للعرض الكتف. عرض الكتف mais غادي تجيبوه، شوفوا خواتاتي عرض الكتف ها هو من هاد العظمة لهنا لهنا، ها هو ça y est من العظمة للعظمه، لا راه يبان لكم هكا خواتاتي. خاش كاين اللي تبحر لها تقول لك عظمه تاع الزبونه، ولا ها هي من العظمة للعظمه. كاين طريقه اخرى، ها هي كيما اللي تلقيها هنايا، ها هو راكم تلاحظوا هنا، كيما تلقيه هنا تلقيه هنا، لقيت هنا 40، ها هو 40. صحيح خواتاتي، هذا هو عرض الكتف. نروحو نديرو دورة الصدر. دورة الصدر من تجي؟ ها نديركم تاع الزبونة، هي دورة الصدر، ها هي دورة الصدر هنا هنا، هي دورة الصدر. ديري قد هنا 1 سنتي، شي دورة تاع الصدر راهي فوق الحلمة. شوف دورة الصدر، ها هاي خواتاتي، ها توسيع كي تبغي توسعي زيدي لها في دورة الصدر. نروحوا لطول التركيز. طول التركيز راكم تلاحظوا خواتاتي، طول التركيز هاكا، مش عارفه يبان لكم هاكا ولا لا. طول التركيز يجيش منا لهنا، لا خواتاتي، يجي منا من عند هذا، ها يفوت الحلمة. انا لقيته هنا، لقيته 25 هنا عند الراس هنا، صحيح لقيته 25. طول التركيز، طول التركيز اللي تخرجي منه حدث البر، ها هو صحيح خواتاتي. دروك نروحو لدورة الخصر. دورة الخصر هنا قاعد نخيطو خواتاتي. دورة الخصر، دورة الخصر كيف تعرفيها؟ دوك نوريكم. هاي دورة الخصر، شنو ديري؟ ديري حزام، ها هو حزام، ها تلاحظوا حزام، حزمي الزبونه تتحسن ولا حزميها نتيا، صحيح. الشره راهي هنا، هاي كي طالعه بثلاثة تاع الاصابع على السرة، صحيح. ودوره الحزام هاي هنا، انتي اش ديري؟ دوره الحزام تروحي تدي المتر تاعك وتدوري، ها هو على الزبونه، ها هو اضيق منطقة وهي دوره الخصر، هاي، وتزيدي انتي في التوسيع، صحيح. دروك نروحو الطول الارتفاع الخاص. طول ارتفاع الخاص راه من في من هنا، ها هو، فوتي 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 فوتي، ها هو. شحال لقيتها هنا؟ هذه في المانكان لقيتها 38. هي وين حرك وحده grande taille، وحده متوسطه، تلقوه 40، 45، 44، كل وحده والارتفاع نتاع الخصر نتاعها. صح، نروحو دروك للارداف. غادي تقولوا لي الارداف وراهم؟ ها هما اوسع منطقة، ها هي، وهي الارداف. ها اوسع عند المنطقة الكبيرة. هاي هاي الارتفاع وراه، ارتفاع ها هو، كتلاحظوا ها هكا، هذا هو الحوض او دورة الارداف. ها هي الارتفاع، ها هو ارتفاع الحوض، ها هو، ها هو ارتفاع الحوض. هاي ارتفاع الحوض ينقاس هاك من هنا لهنا هاك، ارتفاع اغلبية يكون 20، 21. صحيح خويا سياسي. دروك نروحو للكم. هنا ما عنديش كمال تاع نتاع الكم قلت لكم العظمة. شفتوا هنايا لكم هذا راه يعود هنا بالزيادة، تقول هنا ماشي الماك هنا من هاد العظمة وتقيسي لكم. ها هي par exemple، انا غادي نوري لكم فيا انا هكا، مش عارف راني نبان. ها هو لكم من هنا تقيسي الكم نتاعك. وكيما الزنده هاي راهي نبان لكم، هاي هنايا الزنده، هاي نوريكم، ها هنا هنايا الزنده، ها صحيح. ولكم الطول تاعه وين راه باغي يحبس، يحبس هنا، يحبس هنا، كل زبونه ما هي باغية. دورة المعصم ها هي، هايلا دورة المعصم. هاي خواتاتي. والطول تحسبيه، شوفوا من هذه المنطقة، من هذه المنطقة هنا هكا هنا تفوت على الحلمة وتهود حتى لتحت، حتى لتحت. وراهي باغية الطول تاع الجبة تاعها ولا القندوره ولا الحجاب ولا اي حاجة اللي راهي باغيتها، الطول تاعها على حسب الاختيار نتاعها، هي الطول اللي راهي باغيته. صايب ان شاء الله يكون الشرح مفهوم خواتاتي تاع اخذ القياسات للزبونه. خواتاتي ما تنسونيش لايكاتكم وتعليقاتكم ان شاء الله. المرة الجاية ان شاء الله ندخلوا في فيديو اخر كيفاش ندو ال corsage، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.